والخطى تمضي، يهفو قلبي كل شيء في الحنايا يهتز. يا الله يا الله، وحنيني يزيد إليها أهيم شوقا لمغفرة تنتشلني من بحر الذنوب، لأمضي في طريق الرجوع. السكينة مجلجلة لحظة التأهب للمضي على قدم السفر، فاح الاشتياق ودقت أجراس الحنين وتاق قلبي، عاثت بي المشاعر كلما اقتربنا أكثر، زادت الخفقات والدمعات تحكي آن وقت البياض لتطهر من دنس الذنوب. اشتقنا لصحائف النقية، يا نفسي تزودي كوني تقية، وأنفاس الحنين تضج بها الحنايا. عتمة القلب يا الله ستشرق بعد طول تخبط في الظلام، وبقعة الإيمان تضاء فيه ويلفني الشوق، والتكبير يصغي مسامعي صداحة. يا له من شعور عندما نتجاوز شعث المسافات وتستقبلنا الجبال، وأنفاس الجذل لا تسع المضى، ولحظة الوصول تشرئب الأعناق، والأعين تترقب لننيخ مواجعنا. يضج التكبير والنبضات تخفق بشدة، وشوقاه يا بكة، وينتفض اشتياقا كلما ذكرت إسرافي على نفسي، فتهمي دموع بحرارة الذنوب والشوق للرجوع. يتلقفني الحنين من بين الجموع، وماء العين يهمي في خضوع، ولا زالت بي الأطراف تحن لآن الركوع. دوى نداء الإيمان بين حناياي مجلجلة، فاهتزت أوصالي، وودق العين ينسكب منعشا كل ذرات جسدي ليهبني أنفاس الحياة. وأخذت أهدي وسط لجة المشاعر، وكل أركاني تنتفض. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.